صباح الخير لعبة الكل. J'espère que vous allez bien et je vous attends donc pour ce nouveau direct. Oui, نزلت في mise en place نتاعي et je vous dis à tout de suite le temps اللي انا بدي نحضر روحي. À tout de suite. Bonjour. صباح الخير. دونك كالعادة نستناو شكون يخلط علينا في الديريكت pour pouvoir commencer. صباح الخير. J'espère que vous allez bien. Le confinement ما طولش عليكم برشا. Bonjour. Alors, bonjour Salma, Imen, ça me fait plaisir. مرحبا بكم الكل. Alors, اليوم on est au 19e jour de confinement et donc à notre 19e séance. Les sujets اللي اخترناهم واللي اخترتوهم انتم اقترحتوهم عليا j'espère اللي عجبوكم ولا manière اللي on les a abordés مع بعضنا كانت utile ليكم انتم يعني باش تنجموا تاخذوا du recul وتخموا في حاجات puisque الفرصة هذيا فرصة الكونفينمون انه واحد يقعد مع روحه شوية. حبيت قبل ما نبدا السيانس جست ان بوتي كوكو et un grand merci. انا برشا عباد يكلموني يبعثوا لي يقولوا لي يعطيك الصحة ولا يقترحوا عليا دي سوجي ولا زيد يسألوني حاجات شخصية. Et je vous remercie Maneta pour la confiance ou pour cette interactivité. Et je voudrais remercier certaines personnes من ضمن العباد هذوما. Ils ont entendu ce que je vous ai proposé ça fait 2 jours. Et ils m'ont dit oui, on voit que tu es un peu fatigué, peut-être que le rythme il est soutenu. Effectivement, en fait, depuis le confinement, je me suis engagée à être avec vous tous les matins. Cette décision, la thématique de la prise de décision prend tout son sens, parce que moi aussi, j'aimerais prendre une décision avec vous. Et donc, j'avais pris la décision de vous accompagner, d'être là tous les jours, sur la base de la décision de le confinement 15 jours. Le confinement, il s'est prolongé. Maintenant que ça risque encore de se prolonger, je me pose la question si physiquement et mentalement je pourrais tenir le coup pendant toute la période de confinement pour continuer à être là toutes les matinées pendant 1 heure. Donc, نقترح عليكم أنا حاجة في آخر السيانس. Et je remercie énormément العباد اللي شافوا الحاجة هذيا واللي زاد يمكن نتصور اللي مش العباد الكل كانوا ينجموا يخلطوا يتفرجوا في الليل. دونك يمكن لا فريكونس كانت من c'est normal معناتها il y a d'autres priorités qui viennent. انه العبد يقول ما نجمش نحضر في اللايف تنشوف من بعد والا معناتها la thématique ne lui parle pas. Donc ce que je vous propose c'est de diminuer la fréquence des séances. وشفت حتى مع العباد اللي اقترحوا عليا en fait جو في وقت اللي انا نخمم في نفس الحاجه اللي on pourrait faire 1 à 2 lives par semaine et qui serait ciblé. وقتها معناتها نوليو نعملوا une séance de questions-réponses d'1 heure sur une thématique يا اما حكينا عليها يا اما une thématique جديده. وقتها نجموا نعملوا un système de sondage où on prend rendez-vous pour un live
une ou deux fois par semaine pour discuter. Je recueille vos questions et puis j'essaie de vous accompagner à lire. Bien sûr, j'attends votre feedback par rapport à ce point. Alors, اليوم السوجي نتاع اليوم اقترح علي البارح. والحق انا جافي دوتر تيماتيك وبرشا عباد اقترحوا عليا دي تيماتيك اخرين، ونقول ا شاك فوا نحاول نمشي افيك ان شومينمون معناتها اون لوجيك. لي سيونس يكونوا معناتها فيهم اون سويت لوجيك اللي واحد حتى كي يشوف لي تيماتيك فما اون ايفولوسيون، اون ايفولوسيون في الانتروسبكسيون معناتها. الايامات اللي فاتوا حكينا على لانغواس، حكينا على الديني، حكينا على لي ريلاسيون توكسيك، وقلنا à chaque fois اللي نحكيو في الموضوع هذايا اللي c'est assez difficile de prendre une décision. Donc اليوم حبيت bien sûr تطلب مني السوجي وشفت اللي هو متكامل مع لي تيماتيك اللي كنا نحكيو فيهم. la prise de décision اليوم هي حاجة لازمة. لازم على خاطر كيما قاعدين نشوفوا من أول ما بدينا معناتها نقابلوا بعضنا à l'occasion de ces lives اللي ما فما حاجة constante كان الشانجمون، وفي كل شانجمون لي بارامتر يتبدلوا، دونك احنا لازمنا نتأقلموا، لازمنا on s'adapte. Et pour s'adapter il faut prendre une décision. معناتها في il faut prendre une décision. اش معناتها؟ باش ننجموا نمشيو من السيتواسيون الاولانيه، اللي احنا فيها، سيتواسيون جديده اللي تبدلت، ما نجموش نقعدوا كيما احنا. كنت تذكروا قلنا لا بيرسون كي سوفر لو بلوس في الحياه هي سي سيل كي ريزيستانت او شانجمون. يعني elle tient bon، elle كيفاش نقولوا معناتها inconsciemment bien sûr ما تتكبش في السيتواسيون اللي هي فيها، وبالنسبه ليها سي دونجرو دو شانجي، دونك تقعد كيما هي، لكن كيما هي هذيك ما عادش متناغمه، ما عادش متناسقه مع سيتواسيون جديده. Et donc la prise de décision، la peur de prendre une décision نربطها في نظري انا مع la peur du changement. من شيء في حاجه بيان سور في بورسنتاج معين، خاطر باش نشوفوا شنو هما الحاجات الاخرين اللي يخليونا ما ناخذوش ديسيزيون. احنا اليوم وقت اللي اون ابورد معناتها لا تيماتيك باش نحكي على 3 بوين اسونسييل. شنو هو الحاجه الاولانيه؟ شنو هو اللي يخلينا ما ناخذوش ديسيزيون؟ ثانيه شنو هما لي كونسيكونس وقت اللي ما ناخذوش دي ديسيزيون؟ والحاجه الثالثه كيفاش نعملوا باش نجموا ناخذوا ديسيزيون اون توت سيرينيتي. خاطر هو اللي قلق اللي وقت اللي ناخذ ديسيزيون باقي نبدا متقلق اللي زعما سي لا بون ديسيزيون ولا لا. Donc prendre une décision c'est quelque chose qu'on fait tous les jours. وهنا زاده c'est important de faire la différence. Merci beaucoup c'est Tawfiq. Déjà on dit un accord de principe sur le changement des fréquences. Alors il faut faire la différence entre les petites et les grandes décisions. مش كيما شنو باش نلبس اليوم، كيما باش نشري دار، ولا كيما باش جو في مي لونسي اون افير، والا باش نعرس، والا باش نطلق، والا باش نحكي مع عبد مهم بالنسبه لي انا في حاجه، اسكو جو في جيري ان كونفلي، عندي خدمه نقبلها ولا ما نقبلهاش. يعني فما دي دوغري بيان سور d'importance والا d'engagement نتاع الديسيزيون. يعني شنو هو اللي يجي وراها هاد الديسيزيون هذيا؟ شنو باش ناكل اليوم ماهيش حاجه مهمه كيما شنو هي الفيليير اللي باش نختارها انا وقت اللي باش نكمل لي زيتود سكوندير نتاعي، والا وقت اللي باش نكمل ليسانس. دونك هوني لونجو اللي ورا الديسيزيون هو اللي باش يخلينا في الانديسيزيون هذه. يعني احنا ماناش باش نوصلوا لحاجه باثولوجيك اللي واحد حتى باش يعين خيط في ابره باش يتسائل، اللي هو فما عباد نقولوا احنا معناتها ياسر ايزيتون. هذا شنو هو اللي معناتها لو ريسك اني نولي تيلمون دون ليزيتاسيون اللي ما عادش نجم ناخذ حتى ديسيزيون. باهي شنو هو اللي يخلينا
décision. أول حاجة وحكينا عليها في des thématiques قبل ça peut être un manque de confiance في رواحنا. C'est-à-dire que إذا كان ناخذ الشمان هذايا ناخذ القرار هذا يمكن مانيش ما عنديش لي كاباسيتي وما عنديش لي كومبيتونس باش نقوم ولا pour honorer هالديسيزيون اللي باش ناخذها. وهنايا bien sûr la piste à prendre c'est de travailler sur la confiance en soi على خاطر كيما حكينا في اللايف اللي هو مخصص للكونفيونس اللي كلنا ننجم كلنا عندنا قدرات كلنا مختلفين bien sûr مختلفين القدرات هذوما من عبد العبد ومن سيركونستانس لسيركونستانس لكن واحد باهي وقت اللي يعرف اللي هو راهو فما دي سيتوياسيون في حياته اللي هو نجم يعمل فيهم حاجات ويخليهم هذوكم في ذهنه باش ينجم يغذي بيهم سيت كونفيونس في روحه. الحاجه الاخرى اللي هي كنت تذكر وقت اللي حكينا على لي بليسور دونفونس وزيد على مش كان على لي بليسور زيد ميرسي الشباك محلول وصوت العصافر في الجنينه نتاع بلاص مش نتاع جنينه الدار. دونك حكينا على لي بليسور دونفونس حكينا على لي بور كي سون انجوندري اي وقلنا لي بور هذوما راهم ماهمش كان من لي بليسور ينجموا زاده يتكونوا او فور اي مزور. دونك هنا باش نحكي على برشا انواع نتاع خوف اللي ما يخليوناش نقدموا ما يخليوناش نتحروا من القيود اللي شدتنا باش نقولوا اوكي سي بون جو ديسيد سا اي فوالا سي سا جو برون اون ديسيزيون. شنو هو اللي يخلينا ما نكونوش دون سيت fermeté dans cette vraiment confiance باش نقولوا اوكي je prends cette décision. فما la peur de l'échec اللي هو حكينا عليه اني نخاف انا لو كان ناخذ ديسيزيون هذيا ما ننجحش فيها لو كان نقبل الخدمه اللي جاتني لو كان ما نعملهاش بالكدا لو كان نختار الفيليير هذيا لو كان ما ننجحش كي نمشي نعدي ليكزامان تاعي اسكو نمشي نقيد روحي في كونكور ولا لا. rien que le fait اللي نخمم اللي انا ما نجم ما ننجحش على خاطر فما برشا عباد وعلى خاطر فما برشا بلايص نخاف لما ننجحش دونك je m'auto-censure معناتها je me bloque à la source ونولي je ne fais plus l'effort de prendre une décision مع اني نأكد ونعاود نأكد اللي راهو la non prise de décision est une décision inconsciente في حد ذاتها. عايشك قوي راهو مش على خاطر انا ما خديتش قرار معناتها مانيش قاعد ناخذ في قرار كل ما ناخذش قرار كل ما ناخذش قرار قاعد نقرر اللي انا ما ناخذش قرار. دونك الحاجه الباهيه للعباد اللي هما هيزيتون اللي هما ديجا يعرفوا ياخذوا قرار انهم ما ياخذوش قرار. on est ok avec ça donc déjà c'est la preuve que vous êtes capable de prendre des décisions consciemment ou inconsciemment mais je vous invite à réfléchir sur ce point. Il est qu'un dîme, je ne prends pas de décision, ça veut dire que je prends la décision de ne pas décider. Et donc, je sais prendre une décision puisque je décide de ne pas décider. Et donc, c'est une compétence اللي موجودة عندنا. ولا عندكم. ولا عند أي عبد يتصور اللي هو ماهوش قادر أنه ياخذ décision. هذه أنا سامحوني في الكلمة باش نكنتركم فيها. على خاطر هذه كومبيتونس عندكم puisque vous décidez de ne pas prendre une décision. سامحوني قاعده ناكد ونعاود على الحكايه هذيا جوست باش تفهموا خاطر تنجم الفكره تنجم تبهتكم كيفاش انا جو برون با دي ديسيزيون في حاجات مهمين وتقول لي انت تاخذي ديسيزيون اي انك ما تاخذش ديسيزيون سي اون ديسيزيون دونك انت تعرف تاخذ ديسيزيون جوست تويكا la différence qui va faire la différence شنو تعمل باش تاخذ systématiquement la même décision de ne pas décider. Et on se libère de ce mécanisme باش نجمو نبدلو الخطوة ونجربو حاجة جديدة اللي هي prendre une décision différente على ما ناخدش décision. اوكي باهي دونك فما قلنا لو بوان الاولاني باش نحكيو على لي كوز شنو اللي خلينا ما ناخدوش دي ديسيزيون. قلنا le manque de confiance, la peur de l'échec. alors كي نحكيو على la peur de l'échec راهو نجمو نحكيو زاده على la peur de la réussite. مش برشا عباد يحكيو فيه الموضوع هذا. وقت اللي واحد par exemple وقت اللي واحد il veut se lancer en affaires
يحب يعمل مشروعه الخاص باغ اكزومبل. ويعرف اللي l'entrepreneuriat المبادرة معناتها باش يكون عبد هو بورتور دو بروجي، مش بورتور ديدي، باش يحمل المشروع باش يكون هو انتربرونور، هو مول المحل، هو مول البروجي. يعرف اللي l'entrepreneuriat c'est plus un choix de vie que un choix de carrière. خاطر كي نخدم في إدارة ونخدم في شركة نمشي نخدم وكي نروح أموان كو عندي دي ريسبونسابيلتي كبار وإلا فما خدمة لازم تخدم نخلي خدمتي في الدار ونروح نعيش حياتي. لونتربرونور هو حياته هي خدمته. يعني أنا نقول الخدمة متاع لونتربرونور هي ضرت مرته وإلا ضرت راجلها. علاش؟ على خاطر سي اون انتيتي اللي لازم نعيشوها واللي عايشه معانا صباح وليل 24 sur 24. ما نجموش نخليوها في البيرو ونروح خاطر احنا حاملين. دونك نجم تكون لا بور دو لا ريوسيت، نجم تكون دونك لا بور مي اوسي لا بور دو لا ريوسيت اللي هو لو كان نطلع وسا مارش. Merci papa. Oui, ok. C'est bien de... Alors non. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, qu'est-ce que j'étais en train de dire? La peur de l'échec, mais la peur de la réussite, oh mon Dieu, et si ça marchait du premier coup, et مش حاضر وانا عندي des responsabilités وانا عندي صغار اللي بيهم وانا عندي دار ولا عندي حاجات اخرين مهمين نعملهم، ولو كان تجيني برشا خدمه باغ اكزومبل مانيش باش نلقى حاجه وقت للحاجات المهمين في حياتي. Et donc هوني نجم تكون زاده un frein, une peur مش من l'échec هوني une peur de la réussite qui va peut-être indirectement engendrer un échec relativement في الحاجات المهمين بالنسبه لي. فما une question qui vient, le thème j'ai fait وقته parce que j'arrive pas à prendre la décision de démissionner de mon travail et ça me fatigue depuis 3 jours et je n'arrive plus à dormir. Que faire? Que faire? Que faire? Que faire? نرجع لك شويه اخر مثالش. فما aussi la peur le fait اللي فما برشا des possibilités. Oh mon dieu, فما l'option هذه والoption هذه والoption هذه والoption هذه، je fais quoi معناتها comment je fais pour décider؟ الكلهم باهيين والكلهم فيهم حاجات مش باهيين وكان ناخذ هذه تو نندم على هذه وكان ناخذ هذه تشتري الحاجه الخايبه لقيت انا كان ناخذ هذيك. دونك شنو نعملوا؟ نولي هنايا في لا فويت دو ريسبونسابيلتي. ما نحبش ناخذ مسؤوليه القرار ولي كونسيكونس نتاع القرار، وما نحبش ناخذ المسؤوليات اللي باش ينجر عليهم القرار، اللي باش ينجروا على القرار بلوتو. الا كان نطلب اون بروموسيون يعني راكوشي بربي انا قاعد نخدم ونروح اكسيتيرا. الا كان باش نوري روحي وباش باش نطلع مثلا في الريسبونسابل في الجراد، والا باش نطلع في معناتها في ليشيل دو بروموسيون تولي عندي اكثر خدمه وفك عليا ما نحبش انا. دونك جو برون با نقعد لتالي. فما لا بور دو s'affirmer aussi. ذكروا كي حكينا على لو فيت دو دير نو. s'affirmer c'est pas uniquement dire non, c'est aussi faire passer le message qui m'a هو, c'est dire voilà comment je suis, comment je vois les choses, et je respecte que tu ne sois pas d'accord, et je t'invite aussi à considérer mon point de vue, et je respecterai le fait que tu ne sois pas d'accord. أني je m'affirme. أني ناخذ une décision عائلتي مثلا ما همش داكوردو عليها. إذا كان أنا نحب نعمل تياتر باغ اكزومبل وإحنا في عائلتنا ما عندناش في صبرنا كيفاه تعمل تياتر وإكسيتيرا باهي أوكي. إذا كان أنا سي ان تروك كي مو ريسورس وباهي بور لو مومون دارنا ما همش قابلين اني نقف على الركح قدام العباد، يعني خلينا نعملها لروحي انا ديجا نتنفس. فما حاجات ساعات اللي معناتها لي بلوكاج اللي يكونوا هنايا موجودين اللي يكونوا موجودين هما اللي با د لافون. وشنو يصير ان فيت دونك هنا نمشي ونجي على لي كونسيكونس و لي كوز. La culpabilité اللي احنا on n'a pas su prendre une décision. فما la peur de déplaire. تتذكروا لو regard des autres كان ناخذ ديسيزيون هذيا الاخرين شنو باش يخموا فيا. كيما وقت اللي حكيت لكم انا على mon expérience personnelle، انا étant donné اللي انا ميتر اسيستانت دكتور en marketing نقري في اليونيفرسيتي، هذه قلت شكوني انا اللي باش نطلع نقول انا هاني نخدم في الكوتشينغ وفي l'accompagnement. À un certain moment, je me suis dit, est-ce que je vais être crédible? Qu'est-ce que mes collègues de travail, l'enseignement, vont penser?
qu'est-ce que les coachs qui sont sur la place vont penser, qu'est-ce que les gens avec lesquels j'ai fait une formation vont penser, jusqu'au moment où j'ai compris en fait, j'étais pas le centre du monde pour que même si les gens pensent ce qu'ils pensent, d'accord, penser ce qu'ils pensent, et moi aussi j'ai le droit de penser ce que je pense moi, de ce que je veux faire et ce qui me pousse à le faire. Et donc, à mes risques, et j'accepte la critique, et j'accepte le feedback, et j'accepte de ne pas plaire à tout le monde, et j'accepte de décevoir quelques-uns aussi. Effectivement, il s'agit, c'est la peur de sortir de la zone de confort. On n'envisage pas les femmes la zone de panique, une zone d'apprentissage avec une sécurité. Le coaching, le coach, il est garant انه ما يخرجكش من الزون ما يخلطكش للزون دو بانيك انه معاك في الزون دابرونتيساج باش توسع الزون دو كونفور بكل ما توسع الزون دو كونفور تزيد تكبر تزيد معناتها الزون دو بانيك تبعد وتخلي البلاصه للزون دابرونتيساج جديده. فما aussi la peur de perdre le contrôle. تعرفوا برشا عباد قلنا اللي هما ياسر dans le contrôle اللي هما ils sont anxieux اللي هما ils sont angoissés بالنسبة ليهم يلزم les paramètres الكل يعرفوهم les informations الكل يعرفوهم si alors وأنا je suis en mesure de contrôler tout ce qui se passe. وقت اللي نحس روحي donc في zone d'apprentissage zone de panique اللي أنا je vais perdre le contrôle de certaines choses je panique et donc je نعاود نرجع لزون de conformité وما نسمحش روحي أني je franchis le pas vers une zone d'apprentissage. Alors, qu'est-ce qui empêche aussi de prendre des décisions? D'accord, on a beaucoup d'options. On ne peut pas renoncer aux options l'autres. الحاجات الباهين معناتها نقول لك الا كان تاخذ هذيا الاوبسيون راه فيها الحاجه الباهيه هذه وفيها راه الانكونفينيون هذيا وكان تاخذ هذيا فما حاجه هذه باهيه اكسيتيرا اكسيتيرا اي دونك l'impossibilité de renoncer للحاجات الباهين نتاع لي زوبسيون الاخرين يخليونا ما نعرفوش ان هي الحاجه اللي نختاروها. وهنايا انا نقول لكم وبالتجربه وكل شيء وهي كلمه تتقال qui veut tout n'a rien. qui veut tout اللي يحب كل شيء ما يخلط على حد شيء ما يخلط على حد شيء على خاطر à force de vouloir tout on va s'éparpiller on va pas pouvoir prendre des décisions باهين وما نجموش نتعمقوا في كل حاجه وما نجموش نشبعوا ونتشبعوا بكل حاجه باش نقعدوا ديما واحنا ناقصين. alors qu'il faut savoir faire des choix. وبور pouvoir faire des choix تنشوفوا من بعد شنو هي لا ديمارش اللي نجموا نعملوها باش نجموا ناخذوا une décision et faire des choix. فما عباد اللي عندهم مشكله مع الريسك يقول لك هي توت ديسيزيون فيها ريسك فمش حاجه غارانتي 100%. فما عباد اللي عندهم اون افيرسيون او ريسك كبيره برشا دونك يقول لك خليني في الكونيو حاجه اللي نعرف كلمه البارح اللي قلت هذيك شد مشمك لا يجيك ما اجو مادامني دون لو كونترول ومانيش في الريسك مع انه هذايا سي ا كيستيوني علاش على خاطر حتى شيء ما مضمون خاطر حتى في السيتوياسيون زون دو كونفور اللي احنا فيها لازم يصير شانجمون ولازم تصير حاجه امبريفي و امبريفيزيبل اللي باش تقلقنا اما وقت برا عاد نجمو ندخلو في الديني والا في البانيك دونك بلوس ما نقراوش حساب لو ريسك وقريب وبلوس نرفضوه اصلا moins on peut prendre des décisions. فما زيد من بعد فما حاجه اللي تنجم تقلقنا برشا في البريز دو ديسيزيون تخليناش نمشيو سي لا ديفيكولتي ان on fait le deuil d'une ancienne situation où on n'a pas pris de décision. يعني اللي كان جاتنا الفرصه باش انا ناخذ ديسيزيون و on l'a pas prise وقعدنا احنا dans le ressentiment, dans le regret, dans le remords. Le remords اللي ما خديناش ديسيزيون le regret اللي حقنا خدينا الديسيزيون وديما في الانسيرتيتود ما نعرفوش شنو هو اللي كان باش يصير لو كان صارت الحاجه هذه لو كان خدينا الشوا هذايا وهذا الكل يخلينا نزيدوا نثقلوا ظهرنا باللي بور اللي يخليوناش نقدموا. Ben, je vois les femmes à des questions, donc je vais répondre brièvement aux questions. بعد حكينا على les causes احنا توا باش نحكي على les conséquences وبعد كيفاش نجموا نحروا شويه
من لي بلوكاج هذوما باش ناخذ ديسيزيون. مي قبل بعد اذنكم نجاوب على نجاوب باللي نقدر، خاطر هنا سي او كا باغ كا، معناتها ما نجمش نعطيك اون سوليوشن تري بيرسونيل. جو في بارلي ان جينيرال. فما شكون يقول انا جاريف با ا ديسيدي ا ديميسيوني. انا نقول لك شنو هو لونجو، qu'est-ce qui vous pousse. ما تجاوبنيش معناتها ما تجاوبنيش en commentaire معناتها، mais je vous invite à réfléchir à ces questions. إلا كان وصلت أنت تخمم في الديميسيون، je suppose اللي أنت l'ambiance l'environnement اللي تخدم فيه ما عادش مريحك. باهي دونك لقيت الحل باش ترتاح انك tu quittes l'environnement. يمكن هنايا حكينا على l'environnement toxique les relations toxiques، الحاجة هذه ما عادش مساعدتك. maintenant انك tu décides de démissionner، شنو هو l'enjeu اللي وراها؟ مناش خايفة لا يكون ما عندكش revenu، لا شنو باش يقولوا عليك العباد، باش تلقى روحك من غير خدمة، ما عندكش باك اب اكسيتيرا. انا سكو جو دي باش نقولوا من بعد اللي شنو هي l'urgence نتاع la prise de décision. Est-ce que cette décision tu dois la prendre aujourd'hui ou c'est une décision اللي tu peux prendre quelques jours quelques semaines اللي باش نجم تاخذها ونجمو. donc je vais te dire انا والعباد الكل comment tu peux planifier cette décision sereinement. ماهوش قوي يساعدك توا مش جاتني الفكره في مخي يا اما توا نمشي نبعث لا ليتر دو ديميسيون والا نقعد غادي حياتي الكل. نو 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 سي اون ايدي سي اون اوبسيون جديده شات في مخك et en même temps جات معاها toutes les peurs qui sont liées à une statut à une situation سامحني aux conséquences اللي هاو باش نحكيو شنو هو la peur des conséquences. احنا كنا نحكيو شنو هو اللي يمنعنا la peur des معناتها كنا شنو هو اللي يمنعنا، فما زاده شنو هو اللي يصير وقت اللي ما ناخذوش ديسيزيون. دونك هنا شنو هو الاهون et surtout comment prendre le recul nécessaire pour examiner la situation ونطون نشوفوا معناتها tout de suite كيفاش نجمو نعملوا باش نجمو ناخذوا دي ديسيزيون. اما فما شكون قاعد يبعث لي في ميساج بريفي، راني كي نبدا في اللايف ما نجمش نجاوبكم على لي ميساج بريفي سي فو بلي، وقت اللي نكمل لو لايف جو فو ريبوندري داكورد. alors فما شكون يقول لي اسكو انا نعمل حاجه كان دونك فما شكون يقول ما نعمل حاجه كان ما نعمل قداش من بلان ونحط كل حاجه سلبيه وايجابيه في بلان لين نتجوجم ونبطل ونقعد واحد فين انا effectivement الا كان واحد هما شنو قاعد يعمل، قاعدين اون ايماجين في لي سيناريو الكل وساعات مخنا ينجو دي تور، يعني نجم يقول لنا اي فما حاجه مزيانه ومن بعد يخرج لنا فما ان ابرونتيساج اللي خرج لنا كان الحاجه كان العوائق هذوك شنو باش يصير. دونك نخاف من شنو باش يصير من بعد اللي هو انا فيلم عملته في مخي نقول فك عليا ça me fait peur d'avancer, je ne veux pas vivre ce à quoi j'ai pensé. donc نقعد فين انا. دونك هنايا bien sûr la prise de risque لازم تكون كالكولي كيما sortir de sa zone de confort. les zones de risque calculées مانيش باش نبلانجيو احنا ديريكتومون، لكن في نفس الوقت c'est bien les risques اما زاده de mettre la liste نتاع الحاجات اللي نجموا يعاونوني ونشوف انا à quel point les risques sont gérables والحاجات اللي انا حاجتي بيهم موجودين في الحاجات الايجابيه ولا لا. est-ce que la décision doit être égoïste, mon intérêt avant tout. اول حاجه نرجع لك سؤال qu'est-ce que tu veux dire par égoïste, c'est quoi la définition de l'égoïsme. الا كان l'égoïsme انه واحد يمنع روحه من situation ça ماهوش c'est de l'égoïsme, une situation dangereuse. الا كان prendre une décision c'est être en harmonie et en alignement avec ses valeurs et avec ses besoins, je ne pense pas que ce soit égoïste. Égoïste quand on fait quelque chose لينا احنا كهو sans prendre en compte les intérêts des autres et en plus وقت اللي نضرهم بالديسيزيون تاعنا، وقت اللي احنا ما عرفش عباد ما عندهمش برشا ليكزامبل هذا اللي جاي في مخي معناتها ils n'ont pas beaucoup de moyens et باهي فما فطور في الدار وواحد يدخل ياكل الكل وما يخممش في الاخرين. ça c'est égoïste, ça c'est égoïste. par contre الا كان انا ناخذ لا ديسيزيون باش ما عادش ناخذ على كاهلي المسؤوليه الكل في الدار
وقت اللي فما شكون معايا في الدار متملس من المسؤوليات، هنايا جو te renverse la question، شكون من الزوز هذوما اللي هو dans un comportement égoïste؟ اسكو لا بيرسون اللي متملسه من المسؤوليات وما تعاونش، والا العبد اللي ماخذ كل شيء على ظهره ويحب ينحي شويه حاجات اللي هو ينجم مش هو يعملهم، ينجم عباد اخرين يعملهم باش ينجم يتنافس. دونك هنا يفو ريلاتيفيزي، معناتها راهو مش وقت اللي كي نحب روحي وناخذ بخاطر روحي ونرد بالي على روحي ونحاول نكون فيديل لسكو جو سوي. À mon avis personnel, ce n'est pas de l'égoïsme, بالعكس c'est de l'authenticité. Peut-être قبل كان de l'égoïsme وقت اللي كنت انا نبيع في تصويره غالطه باش نشري بها رضاء الاخرين ولا محبه الاخرين. انا وقت نقول لك on parle d'honnêteté. Qu'est-ce qu'on préfère? Est-ce qu'on préfère être honnête, authentique et garder autour de nous العباد اللي يقبلونا كيما احنا، والا on fait semblant pour garder العباد اللي احنا نتصوروا روحنا حاجتنا بهم. Donc j'espère que j'ai pu répondre un peu à chaque question. باش نرجع دونك قلت لكم حكينا على لي كوز، تويكا باش نحكيو على لي كونسيكونس. شنو يصير وقت اللي ما ناخذوش اون ديسيزيون؟ اول حاجه كي سانستال لو دوت، شك، نولي ديما وانا مانيش واثق من روحي. Sonia, s'il te plaît, Emma, je te réponds en fin du live si j'ai le temps. Sinon, fais les lives l'auخرين اللي باش يوليو questions réponses, je te réponds. D'accord? باش ما ناخذوش برشا وقت مع عبد بركه ونجم اننا j'expose, j'aborde le sujet dans tous ses aspects, s'il te plaît. Je prends note de ta question. Donc اول حاجه تصير انا نفقدوا ثقتنا في رواحنا ونوليو ديما شاكين في شنو؟ هو تولي الشك في ربطة الصباط، معناتها الشك في روحي انا ما نجمش ناخذ ديسيزيون، والشك في لي زانفورماسيون اللي عندي، على خاطر فما عباد في لي كوز زاد اللي لو فات اللي فما برشا انفورماسيون ولا يلزم يكون عنده انفورماسيون سي جامي اسي، عمره ما يشبع. ديما سي بون عندي لي بارامتر بور بروندر اون ديسيزيون، اما نستنى تجي شي انفورماسيون اخرى كي فا ميدي ا مو ديسيدي. اي فينالمون سكي سباس انا اون اكيمول لي انفورماسيون، les informations اللي ما عادش up to date، ما عادش à jour، ولو دوت يزيد يكبر ويولي فما زاد حتى دوت في السورس نتاع الانفورماسيون. فما عباد كي فون فينير تو دوموندي بربي كل حاجه وكل حاجه هكا وهكا، زعما اش رايك ولا انت شنو تاخذ الانفورماسيون نتاعك ومن بعد on dirait que tu fais pas partie du contexte. باش تمشي تعمل la même chose avec beaucoup d'autres personnes، ويا اما ما تاخذش ديسيزيون والا تاخذ ديسيزيون qui n'a rien à voir avec ce que vous avez échangé à deux. Et ce qui se passe, c'est que voilà, on est vexé, ça trop là, tu m'impliques là-dedans, tu me demandes des informations, وانا نمشي نكلم ندرا شكون ونكلم لك ندرا شكون ونحطك en contact، انت من بعد في الاخر تخرجني انا معناتها تحشمني قدام العباد خاطر mais oh il le fait pas contre toi، il le fait pas contre toi. C'est vrai, c'est inconfortable معناتها تشوفوا هي حاجه من لي كونسيكونس انهم العباد اللي دايرين بيه زاد يتعبوا برشا بالحكايه هذه. C'est par rapport à celui qui n'arrive pas, c'est cette personne qui n'arrive pas à prendre une décision et qui est dans le doute permanent. Et je suppose il y a des personnes qui من هكايا ما يفتحوش بكل معناتها مخهم ديما يخدم وديما يوليو مشككين في اي حاجه، حتى في حاجه اسكو قاعد يقول لي في حاجه زعما باش يعاوني ولا بالعاني باش يبعدني، معناتها يولي فريمون اون باثولوجي اخرى جمله معناتها، والا ان معناتها باش ما نقولش باثولوجي سامحوني، معناتها اون حاجه اون habitude ولا ان فونكسيونمون n'est pas sain du tout من الاخرين. et d'ailleurs c'est l'une des conséquences l'isolement، انه واحد يولي يسكر على روحه، يولي il se retire خاطر ما عندوش ثقه في روحه، ما عادش يحب روحه، زاده فما برشا مانك ديستيم دو سوا كي سانستال، ما عندوش ثقه في الاخرين ويولي يشوف في روحه في عينين الاخرين، ما تعرفوا احنا لي في ميغوار، دونك ما عادش يحب يتقابل، ما عادش يحب يقابل الاخرين، ما عادش يحب يشوفهم، اوكي يولي باسيف، ما يعمل حتى شيء، يحكي برشا، يسأل برشا ويقول نحب نعمل ونحب نعمل، مي غيالمون
il ne passe pas à l'action, il ne fait rien. ومن بعد يقول لك انا حبيت نعمل في الاخر il consomme العملين في مخه je pense. معناتها ce qui se passe c'est qu'on dirait qu'il a fait ça. Le fait qu'il a pensé à faire ça, il l'a pas fait. OK, que j'ai pensé intensément à le faire, je l'ai pas fait, mais je l'ai vécu virtuellement. Mais il a jamais pris le courage et le risque d'emprunter une décision moyenne. Et ce qui est dommage en fait, c'est que le fait نتعلموا ما ناخدوش des décisions. وجو دي بيان نتعلموا خاطر تتذكروا وقت اللي حكيت لكم على l'apprentissage اللي فما l'incompétence inconsciente اللي راهي هي incompétence خاطر هي compétence ماهيش utile. معناتها احنا حاجه très compétent فيها. يعني انا كان نجي نسال عبد ما عمره ما نجم ياخذ كيستيون ديسيزيون سامحوني اول كيستيون نسالها له نقول له علمني كيفاش ما تاخذش ديسيزيون. انا نحب ما ناخذش ديسيزيون. انا ياسر ما بولا وزعرت لها في ودنها يا سيدي. انا في ديريكتومون جو برون اون ديسيزيون اي بعد لي كونسيكونس نتاعها ترسلي نقاسي فيهم. علمني ما ناخذش ديسيزيون. Donc هو بيدو peut-être que ça peut l'interpeller parce qu'il n'a jamais pensé que c'est quelque chose qu'il sait faire très bien. اللي هي نعاود نرجع prendre la décision de ne pas prendre de décision. Et donc finalement la compétence de prise de décision عنده لكن يستعمل فيها باش يسابوتي روحه. دونك كيفاش نجموا احنا نردوها بطريقه اخرى تنفعنا في الشومان دو في نتاعنا. دونك كيفاش نجموا نتجاوزوا الحاجه هذه؟ اول حاجه كما قلت لكم الحاجه هذه والحاجه هذه تري كيفاش نجموا نتجاوزوا لي بور هذوما لي بلوكاج باش ناخذوا ديسيزيون ونوليو نجموا ناخذوا دي ديسيزيون en toute sérénité. ناخذ ديسيزيون وما نقعدش نهلوس من بعد زعما سي لا بون اي خبر بفلوس بكره يبقى ببلاش. اما بيان سور احنا مش باش نقمروا معناتها نقولوا ناخذوا اون ديسيزيون هكاك. بيان سور il faut prendre le temps. هنا باش نعاود نرجع peut-être j'interpelle la personne qui a posé la question تاع la démission. والا par exemple هنا فما شكون نسال au boulot lorsque je privilégie mon intérêt. Ça dépend. Est-ce que tu peux préciser شويه شو معناتها tu privilégies ton intérêt? Est-ce que c'est par rapport à ta vie privée ou par rapport les collègues نتاعك؟ il faut que on comprenne le contexte. Donc أول حاجة faire la différence كما قلت لكم entre les petites décisions et les grandes décisions. ثاني حاجة أنه واحد ديما نعاودوها و c'est jamais assez في كل situation أنه واحد يحط les projecteurs لداخل. يعرف روحه شنو يحب، يعرف شنو لي كاباسيتي نتاعو، يعرف شنو لي كومبيتونس نتاعو، يعرف شنو اللي ليه وشنو اللي عليه، شنو الحاجات اللي اليوم يخولولو انه ياخذ الديسيزيون هذيك، وشنو هما الحاجات اللي يخليوه بالحق يمكن ماهوش وقته. مش معناتها لا ديفينيتيف، هذه زيد راهو نجمو نخمو فيها. فما سكون ابل اوسي comment dire, فما le ressenti معناتها émotionnel. انا ساعات ce que je fais avec mon fils يقول لي ما نعرفش ماما نعمل هذه ولا هذه. نقول له ترى غمض عينيك وتخيل لوبسيون الاولانيه، عيش اللحظه وشوف شنو تحس وقول لي شنو تحس، ومن بعد ارجع هنايا وايماجين لا دوزيام سيتوياسيون ولا الالتيرناتيف وشنو تحس. انا هي اللي ترى تحب، انا هي اللي ما تقلقكش، انا هي اللي ما تخليكش عندك ان دوت، ولا حتى كان فما ان دوت اللي اقل تحس روحك مرتاح اكثر. ميسالش faites-vous confiance à votre ressenti et faites confiance à votre intuition للحدس نتاعكم. وفي نفس الوقت نعاود نقول لا بريز دو ديسيزيون راهي ماهيش قوي يساعدك توا. On ne prend jamais une décision sur le coup des émotions, voilà, de l'émotion. على خاطر في كل مرة ناخذ une décision sur le coup de l'émotion اللي باش يصير l'ego نتاعنا هو اللي باش ياخذ الديسيزيون، مش l'âme نتاعنا، مش احنا، مش notre soi véritable. c'est notre ego. تغششت خرجت وطربقت الباب، هزيت فريتش مشيت، الاخر قال ما نعرفش شنو، والاخر كسر حاجة، الاخر اي قال كلمة تجرح، اي من بعد. Donc sur le coup de l'émotion
ولا جو ديميسيون نخمم كان في روحي وكها وانا ونولي جاليمونت معناتها لي بونسي ولي لي اكسيون ولي ديسيزيون نتاعي يمشيو يكبروا ماهمش في صالحي. دونك اللي تويكا متقلق على خاطر جاتو فكره نتاع ديسيزيون، خلي الى كوي، نحي القلق، اخرج من السيتواسيون وحلل السيتواسيون، ومن بعد اشاك فوا اللي تو ايماجين اون التيرناتيف عاود ادخل في الالتيرناتيف هذيك باش تشوف شنو الغوسونتي نتاعك. حاجه اخرى باهي كي تشوفوا بليزيور اوبسيون وتوزنوهم، وفي نفس الوقت في كل اوبسيون شوفوا شنو ما لي كونسيكونس نتاعها في حياتكم وشنو ما لي كونسيكونس نتاعها على دي ديسيزيون اخرين مهمين بالنسبه ليكم. داكور؟ يعني خاطر ساعات اون ديسيزيون تاثر على لا بريز دو ديسيزيون اخرين. اكل بوين لا ديسيزيون اللي باش ناخذها اليوم تاثر لي على دي ديسيزيون مهمين في حياتي، واكل بوين تاثر لي وباي طريقه تاثر لي على حياتي نتاع كل يوم. نشوف اسكو جو سوي en mesure d'accepter les conséquences هذوما، d'assumer la responsabilité. هذا هو التملص من responsabilité اكثر حاجه. راه يا خويا واحد il prend la responsabilité de sa vie. الا كان tu fais rien, tu ne prends pas de décision, et ben la vie elle va décider pour toi. من بعد تقول انت ليه وانا ما عنديش زهر، اي انت سعيد، انت عملت لو بروميير با. واحنا انا ديما نعاود نقول لي راهو ساعات واحد كي باش ياخذ اون ديسيزيون هو عنده حاجه في مخه، ياخذ لا ديسيزيون واش معناتها حل الباب باش يمشي في الطريق فيغ الحاجه هذيك. المهم مش انه يخلط لها، المهم شنو باش يصير في الطريق، خاطر في الطريق تنجم تعرض حاجات اخرين ما احلى وما اشب ويواتيوك خير. اما اذا كان باش تقعد سور بلاس tu ne peux pas découvrir ces nouvelles opportunités. كل باب يحلك 20 باب، وكل باب من ال20 هذوكم يحلك بيبان اخرين. دونك ديما الخطوه الاولانيه هي الصعيبه، لكن في نفس الوقت اذا كان نقعد ونعملوا du sur place, c'est sûr qu'on ne va pas avancer. C'est sûr qu'on est dans notre zone de confort, on croit qu'on est en sécurité. ما هوني جاتني في مخي كلمه الشعوب معناتها لا سيكوريتي ولا لا دينيتي الا ليبرتي. اسكو نقعد في سيتوياسيون ماهيش مساعدتني على خاطر جو مي سون اون سيكوريتي في الحاجه اللي نعرفها، اي جو فون مون ام او ديابل، او ديابل ما ليبرتي، او ديابل ما دينيتي، او ديابل مون بونور، على خاطر انا جو موتو سانسور وما نخليش روحي ناخذ اون ديسيزيون، ما ناخذش الريسك على خاطر نخاف لا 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 اكسيتيرا. دونك كي تحطوا لي زوبسيون نتاعكم، كل اوبسيون حطوا لي بلوس نتاعها ولي موان نتاعها، ولي لي زوبسيون اللي فيهم حاجات ما يتماشاوش. راني ديما نعمل هكا الينيومون تيت كور كور كومبورتمون الينيومون اللي ما يتماشاوش معاكم ne forcez pas les choses. معناتها الا كان انت عندك لا بوسيبيليتي باش تخرج لبرا اما يلزمك تدلس ورقه باهي، الغايه تبرر الوسيله، جو سي با اكيل بوين تقبل انت انك فلوسك كلها تكون حرام انت وقت اللي باش تخرج على خاطر دلستك الوقت. سي غش، سي معناتها سي دو لا فرود، سي دو لا فرود اللي الرسول صلى الله عليه وسلم خرجنا منه، من غشنا فليس منا. اسكو vous êtes d'accord avec ça والا vous êtes d'accord باش vous dépassez ولا vous violez cette règle وتعيش بها حياتك الكل. دونك لو شوا ou le non choix في برشا حاجات راهو زاد، خاطر prendre une décision ça veut dire faire des choix. لو شوا هذا ولا لو شوا هذا انه هو اللي يتماشى اكثر مع القيم نتاعك، والحاجات اللي ما يتماشاوش كان فما حاجات امبورطونت كي ne sont pas respectées on élimine. علاش نخلي عندي انا 88 التيرناتيف تكولي 3 4 5 سي بون نجم جو برون لو طون دو لي étudier، مش جانفيزاج كل شيء معناتها il faut être sélectif. الحاجه الاخرى زاد اللي مهمه في البريز دو ديسيزيون utile، مش مهمه خاطر مهمه سي relatif يمكن، mais qui peut être utile c'est de se fixer des objectifs. وهون نعاودوا نرجعوا كان تتذكروا كلمه ميسيون دو في، حكينا على لي فالور نتاعنا وكيفاش on a formulé la vision autour des valeurs وكيفاش on identifie notre mission au regard de cette vision. شنو هي انا لا كونتريبيسيون تاعي في الحياه باش نجم نساهم في الوصول للفيزيون اللي هي نعرف عمرنا ما باش نخلطوا لها، لكن انا من منظاري ومن من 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 الموقع نتاعي كيف
par ailleurs ما يهمنيش في الاخر اش قاعدين يعملوا شنو قاعد صاير انا شنو هي الكونتريبيوشن شنو الاضافه اللي نجم نعطيها وقت اللي نعرف روحي تذكروا قلت لكم اليوم نرجعوا بور سو كونيتر سوا ميم ونعرف روحي شنو هما لي فالور نتاعي وشنو هي لا ميسيون كي مانيم اللي تخليني نقوم كل يوم فرحان خاطر نعرف روحي باش نعطي الاضافه في العالم سي با سوفيزون شنو هما لي زيتاب شنو هما لي غران بوت نتاعي وهوني كنت تذكروا وقتها فما شكون قال لي اوبجيكتيف سمارت وقلت انا ما نحبش ندخل ياسر في لي ديتاي اليوم باش نحكي لكم على لي زوبجيكتيف سمارت على خاطر هما اللي باش يعاونوكم انكم تاخذوا دي ديسيزيون اش معناتها لي زوبجيكتيف سمارت ناخذ ديما ليكزامبل اللي ديما نعاودو كي نقول انا نحب نضعف سي با ان اوبجيكتيف سي ان بوت ويقعد في المهموته هكاك علاش على خاطر لا قلت وقتاش لا قلت بقداش نحب نضعف لا قلت كيفاش باش نعمل لا قلت اكل فريكونس لا قلت حاجه معقوله ولا مش معقوله اذا كان انا جو في دو 44 ونحب في شهرين نولي نعمل دو 38 سي با ان اوبجيكتيف رياليست اي رياليزابل الا اذا كان نعمل غريف دو لا فان يعني فما انار فما طريقه سيانتيفيك بوتيتر ولا اون ديمارش اللي تخلينا اون فيكس لي زوبجيكتيف نتاعنا نعاود نرجع مثلا اللي حكيت على الديميسيون انت c'est quoi ton objectif l'objectif c'est pas de démissionner l'objectif c'est d'être en paix par exemple je dis n'importe quoi mais ça c'est pas un objectif c'est une finalité je veux être en paix pour atteindre cette paix شنو هما les grandes étapes اللي تحب تعملها تقولي انت ديميسيوني الاولانيه نقول لك انا ترى tiens الا كان انت تعمل une visibilité sur le chemin de vie نتاعك وتقول انا ما عادش نحب نخدم بكل ça m'arrange ما عادش نخدم on peut faire avec les moyens qu'on a et donc je peux démissionner demain y a pas de souci donc الديسيجن تنجم تكون imminente الا كان نقول لي كيفاش انا يا اما en termes de moyens ما j'ai pas beaucoup de moyens donc يلزمني نخدم تنجم تكون un besoin donc هذاك الاخر الاولاني كان besoin de sécurité كيما نجم يكون un besoin d'accomplissement وديستيم دو سوا لا انا نحب روحي انا عبد نخدم مراه ولا راجل راهو انا نحب روحي انسان اكتيف ما نجمش مش معناتها اللي يقعد في الدار ماهوش اكتيف راهو هنا عاود نحكي على ميسيون دو في وكل واحد غرامه في شنو وكل واحد لشنو ما شنو هي الاضافه اللي باش يعطيها دونك فما شكون يقول لك انا خدمت حياتي الكل بالزز انا نحب نقعد في الدار دونك سي اون اوكازيون انا كي خدمت ما تمتعتش بصغاري وبعائلتي دونك سي لوكازيون بوتيتر دو بروندر ديسيزيون فما شكون يقول لك انا تربيت امي تخدم ومامتي تخدم وانا نخدم وبالنسبه لي الخدمه سي تري امبورطون دونك الا كان جو ديميسيون اجوردي ça va pas être possible pour moi d'assumer la conséquence de cette démission اني باش نقعد في الدار مانيش نعمل في حاجه اللي تعطيني الاضافه je suis pas en train je ne m'épanouis pas et donc je risque de et en plus il est que financièrement ça pose un problème donc on est les buts يتبدلوا من البلاصه الا كان انا نعطي روحي visibilité ب الا كان الديميسيون بعدها شويه ونقول اوكي qu'est-ce qu'il me faut assurer شنو هما الحاجات اللي لازم ينضم لهم ويكونوا موجودين باش نجم نواصل بطريقه بلوز او موان فونكسيونيل ونكون انا dans un état ايموسيونيل ماهوش خايب ياسر نهار اللي نقدم الديسيزيون ما يلزمني نحضر انا معناتها شنو جو بريبار لو تيران و كون جو بريبار لو تيران نولي جو سوبورت ميو لا سيتوياسيون اكطويل خاطر نعرف نشوف فيه لو بو دو تونيل وانا جو في اتر بلو سوران حتى في السيتوياسيون اكطويل اللي هي مقلقتني خاطر نعرف اللي اون باراليل جو سوي ان تران دو ميتر ان بلاس لي باليز باش نجم ناخذ القرار اللي انا نحب عليه وقتها عندي الوقت باش نعمل لو شونجمون نيسيسير ونقرا حسابي ونشوف ايور ولا باش نعمل مشروعي ولا بقرر في الاخر نقعد في الدار اللي هو لكن في وقت معقول وسورتو اللي هو من بعد نجم نحس روحي تالمون سافا اللي في الاخر نقول تيان جو في ريستي ça ne me dérange plus donc on ne prend pas la décision sur un coup de tête et surtout on fixe des objectifs نرجع مثلا pour l'exemple نتاع je veux maigrir ماهوش objectif smart شمعناتها ان objectif smart معناتها اس باش نعطيكم اس كل كلمه وحدها شنو هي اس pour spécifique un objectif il porte sur une chose à la fois une chose
ما تقوليش نحب نعرفش انا نحب نولي je sais pas اي نحب نضعاف مثلا c'est pas un objectif c'est quelque chose de très général تحب تضعف من كرشك تحب ما نعرفش انا تحب تولي musclé c'est pas clair une chose à la fois je veux perdre du poids ça c'est un objectif le poids mesurable قداش نحب je perds du poids 1 kilo نجم نكون العكس راه نجم نكون je veux prendre du poids خاطر فما عباد qui sont en sous-poids et qui souffrent donc je veux perdre du poids combien de kilos donc spécifique le poids mesurable قداش combien de kilos smart alors A accessible ça veut dire que نجم نطولو نجم نخلطلو نجم يتحقق réaliste R pour réaliste et réalisable حاجة واقعية أمان حاجة واقعية مش معناتها أنا عرست وجبت 3 صغار و j'ai pris 3 ولا 4 tours de taille ونقول أنا الشهر الجاي نحب نلبس الروبة اللي لبستها وأنا صبية معناتها il faut être réaliste rien n'est impossible il faut être réaliste et il faut mettre un plan d'action والتاي شنيا il est situé dans le temps والله هكا الروبة هذيك اللي لبستها كالعام عندي عرس بنت خالتي الصيف هذايا نقول انا جو دي نامبورط كوا لو 25 اوت باهي الوغ دونك باش نجم نقيسها باش نجم نلبسها يلزمني je perds tant de kilos je retrouve une silhouette donc je perds du poids نعرف روحي قداش من كيلو باش نجم ندخل في الروبة نعرف اللي انا نجم نخلط لها الحكايه هذه نعرف اللي هي واقعيه معناتها رياليست ونعرف الوقت اللي باش نخلط له فيه علاش il fait aussi des indicateurs de mesure يعني انا نجم نعمل un plan d'action وقتها في الاوبجيكتيف نتاعي انا الاوبجيكتيف نتاعي لازم نخلط له le 25 اوت عندي الميزان وعندي الروبه كل شويه باش نقيس باش نوزن روحي وكل شويه باش نقيس الروبه هذوما لي انديكاتور دو ميزور نتاعي وفي وسط الطريق انا عملت كيفاش شنو اللي يقعد كيفاش باش نعمل علاش ما نخلطش ناخذ لا ديسيزيون خاطر ما نعرفش روحي شنو باش نعمل نحب نجيب مونسيونس كيفاش تعمل يا حبيبي اللي كان انت نهار الكل في الجيمنج ونهار الكل في الفيسبوك ونهار الكل انت تخرج ما اعملهم هذوكم اما نظم وقتك ما لازمك تعرف كيفاش تصرف فما شكون قال لي مازلت كي خلطت على اللايف نجمش نبعث لك دي كيستيون alors oui y a pas de souci en même temps on s'est mis d'accord et les lives هذوما باش يوليو avec moins de fréquence avec des sessions de questions-réponses donc مرحبا avec y a pas de souci تنجم تبعث لي كيستيون يا اما en privé sinon on peut recommencer معناتها باش اللي تعم الفائده خاطر ساعات واحد يسال une question qui parle à beaucoup de personnes donc باش نرجع هنايا للobjectif une fois j'ai identifié شنو هو الحاجات اللي انا نجم نقيس بيهم à quel point je suis en train d'atteindre mon objectif نعمل un plan d'action ما نجمش نقول نحب نحي 3 كيلو من هوني لقداش باش نلبس الروبه في الوقت الفلاني وانا كل ليله نعمل جاتو وناكل في الشوكولاته وما نتحركش وما نعملش في سبور ولا c'est pas possible donc il faut mettre en place un plan d'action شويه ودي سوز اوبجيكتيف باش نعمل سبور 3 مرات في الجمعه ساعه مره باش نعمل فوتينغ مره في الجمعه وباش نمشي ان سال مرتين في الجمعه pendant 1 heure هاو حاجات كونكريت c'est comme ça qu'on oriente sa vie aussi donc pour prendre une décision مدامي ديما في الفاغ وديما في المهموته c'est pas possible c'est normal ان ما نجموش ناخذوا لا ديسيزيون على خاطر ما عندنا حتى شيء كونكري قدامنا ما نعرفوش شنو نعملوا ساعات aussi ce qui empêche de prendre des décisions c'est que on ne sait pas comment s'y prendre نحبك الحاجه وكا هو اي كيفاش باش تعمل ما نعرفش décortique la chose
décortique la chose. Aujourd'hui, je prends par exemple le cas des lives Hedoum. Et mon objectif, bien sûr, c'est de faire quelque chose qui me ressource et qui m'inspire, et aussi d'être. C'est pas un objectif, ça c'est un but. C'est d'être épanoui et à travers le travail que je fais et d'apporter une valeur ajoutée à l'abed اللي قاعدين في confinement. Comment je fais ça? J'ai cadré ça. Je fais un live tous les jours de 10h à 11h depuis ma page Facebook. À un certain moment, علاش قلت لكم la thématique نتاع اليوم elle me concerne aussi aujourd'hui. Ok, je sens que je commence à fatiguer. Les gens le voient aussi. Ça commence aussi à affecter تعرفوا الكونفينمون مع الصغار مع العائله. دونك الاولاد يقولوا لي ماما فدينا احنا هذايا من الكوتشينغ نعرفوا اللي تعمل فيه باهي اما انت نحبوا نقعدوا معاك الصباح par exemple. Et donc là je suis dans une situation où je dois prendre une décision. Et c'est pour ça que heureusement معناتها انا قلت لكم من البارح وانا مخمم et comment on peut changer cette formule. Et je vous ai fait demander de participer à cette prise de décision. ومشكورين على الاخر العباد اللي تفاعلوا معايا en privé باش عطاوني لي فيدباك نتاعهم. Biche, voilà, ça me rassure aussi. Alors, peur de ne pas honorer l'engagement. خاطر قلت باش نكون هوني كل يوم في الكونفينمون. أما وقتها كي أنا قلت كل يوم في الكونفينمون في بالي 15 يوم. بعد 30 jours, بعد ما نعرفوش قداش. Est-ce que je vais pouvoir tenir le coup? Donc il faut être réaliste et s'adapter au changement, assumer les conséquences. نعرف اللي نجموا فما عباد يكونوا déçus. كيما ينجموا يكونوا عباد يقولوا والله سي تيان يمكن سي ميو خاطر انا نحب نتفرج في لي لايف ما نخلطش يمكن اذا كان مره ولا اثنين في الجمعه جو بو m'organiser pour le faire. Donc la prise de décision bien sûr ديما فما des informations ناخذ وقتنا باش ناخذوا la décision. On collecte les informations nécessaires. نحاولوا on imagine معناتها شنو هما لي كونسيكونس اللي نجموا يكونوا موجودين. اسكو لي كونسيكونس هذوما احنا نجموا نقبلوهم ولا لا. On se fait confiance l'intuition نتاعنا et surtout on se donne le droit de se tromper. On se donne le droit à l'erreur. تذكروا احنا قلنا اللي ما يجربش ما ينجمش. merci. اللي ما يجربش ما يعرفش اسكو ينجم ولا لا. وإلا كان ما نغلطوش ما نتعلموش. Je vous jure que il m'arrive parfois avec ma بنتي الصغيرة معناتها كي تبدا تخدم ما تحملش تكتب الآية معوجة تولي تبكي. يبدي يقولها تعرف كيفاش؟ هاو عاود اكتبها وتعملهم الكل صحاح نتغشى عليك. نحبك قد ما تغلط قد ما معناتها إذا كان تغلط 3 مرات ولا 4 مرات معناتها أنت باش تعرف 4 ولا 3 حاجات ما يلزمكش تعملهم باش تولي تعرف تعمل آية صحيحة. ما أنت accepter de se tromper. Bien sûr, ça dépend de la décision, mais c'est un entraînement. Ça a les décisions, c'est un choix de vie carrément, c'est un choix de partenaire. Après, il y a des choses qui sont en dehors de notre contrôle. احنا باش نقرروا على الحاجات اللي نشوفوهم اللي نجموا نقيموهم واللي نجموا نستعملوهم كانفورماسيون. الحاجات اللي مخبيين لنا ما نجموش نقراو لهم حسابهم. وهنا لازم on baisse la garde sur le contrôle et on lâche prise. On lâche prise. وقت اللي تجي الحاجة تنتعامل معاها. أنا ça c'est quelque chose que j'aime faire. J'ai une situation اللي معناتها la situation هذيا اللي نعيش فيها ما عادش مريحتني برشا. C'est le moment de prendre une autre décision dans la grande décision. Donc prendre une décision راهو on le fait tout le temps. tout le temps. حتى باش تعرف شنو باش تطيب باش تمشي تعمل قهوه ولا لا باش تشوف صاحبك اليوم ولا لا باش تمشي تطلع على داركم ولا لا. مثلا نحكيو اليوم على الكونفينمون توتال الحجر الصحي الثاني. شنو هي la différence entre العباد اللي qui ont pu décider et supporter انهم يقعدوا confinés pour être responsables envers رواحهم envers عائلتهم envers والديهم envers المجتمع الكل والعباد qui n'arrivent pas à prendre cette décision. Bien sûr هنايا ما نجمش نلوم على عباد اللي هو فما مانيش نحكي على عباد اللي ما عندها ما تاكل وما عندها ما عندها حتى شيء ويلزمها تخرج تلم الدبابز معناتها مانيش مش ندخل في
une problématique sociale ou éthique ou اللي تحبوا نتوما الكل اللي توجع القلب اللي منشيرها سي ترو فاسيل احنا قاعدين في الدار نعملوا في الفريكاسي ونصنفوا في الجاتوات والعباد اللي ما عندهمش دخل اللي يلزمهم دخل يومي قاعدين يخرجوا نقولوا اللي يقعدوا في دياركم باش تمرضونا ما يقعدش في داره على خاطر الا كان هو ما عندوش لو مينيموم بور اون في ديني سي نورمال باش يخرج لكن مش نحكي على العباد هذوما نحكي على العباد اللي حتى كان هما عندهم كل شيء في الدار يستهتروا يخرجوا يقعد في القهوه شنيا il n'arrive pas à prendre il n'arrive pas à s'autodiscipliner donc هنا la différence qui fait la différence c'est ce qui se passe ce sont les causes de prise de décision les conséquences فما شكون هارب من الكونفينمون ونجموا نعملوا un live par exemple sur la thématique du couple au temps du confinement par exemple vous vivez comment avec votre partenaire في الكونفينمون هذا محصورين سير الايام واحد يبرد وجهه يقوم الصباح يمشي يخرج الا كان لا ريلاسيون ان ني با تري اغريابل داكور دونك هذوما كلهم دي تيماتيك انا نجم نقترح عليكم تتبعوني على الباج ونجموا نعملوا معناتها ان رونديفو والا وقت اللي نبدا انا حاضره دونك نقول لكم راهو فوالا يفا يافوار ان لايف اي في الوقت الفلاني. Je vous invite aussi à me proposer la plage horaire. Est-ce que تحبوا من 10 ل 11 كيما العاده ولا تحبوا مثلا من 3 ل 4 معناتها on peut être flexible خاطر فما عباد يمكن برشا دي كور اون ليني اوسي غراتوي اللي صباح العباد يتبعوهم دونك ما ينجموش يكونوا حاضرين في اللايف. Je suis ouverte à toutes les propositions وقبل ما نخليكم فما هنايا دي كيستيون ما نحبش نخليكم من غير ما نجاوبكم. Je vais juste vous demander d'arrêter de poser des questions maintenant pour que je puisse répondre les questions les موجودين et pouvoir clôturer la séance. D'accord? Alors, c'est quoi la différence entre but et objectif? Un grand but, c'est quelque chose de flou. Je veux réussir est un but. Les objectifs vont venir ponctuer les étapes. Je vais étudier 3 heures par jour. Ça, c'est un objectif. Je vais étudier une matière 1 heure par jour pendant cette semaine-là. Je mets un plan d'action. Le but, c'est un grand objectif ماهوش ياسر concret qui définit une situation. Par contre, les objectifs, ce sont les petites actions situées dans le temps, précises, ونعرف روحي بالضبط شنو هو لي مويان اللي لازميني وشنو هو اللي لازمني نعمل وكيفاش نعرف روحي حققت لوبجيكتيف هذاك والا لا باش نقدم بالليزيتاب هذوك الكل باش نخلط الغران بوت. وفي حياتنا بيان سور ينجم يكونوا عندنا بليزيور غران بوت. نجم يكون مثلا الغران بوت نتاعي سي دو تروفي لام سور. Je suis tout le temps célibataire, je n'arrive pas à trouver quelqu'un اللي je me mets معاه en couple, en relation. Ça c'est un but. Je veux être dans une relation amoureuse mézienne. Les objectifs, أول حاجة, c'est regarder à l'intérieur de soi. Qu'est-ce que je fais pour ne pas avoir? Ou qu'est-ce que j'oublie de faire pour être dans cette situation? Et donc voilà, gagner en confiance, مثلا, c'est un grand but. Quand on fixer de petits objectifs. Chaque jour, je me fixe un objectif. على حاجة بالكريتير هذوكم اللي حاجه نجم نعملها وكل مره نزيد نقوي في النيفو نتاع لوبجيكتيف مش من الاول نقول نحط اوبجيكتيف هكايا ومن بعد نقول لا ما نجمش. J'espère que j'ai répondu à la question. Merci Olfa, quand tu as honoré ton engagement, il était bien cadré au début, il était pour 15 jours. J'ai oublié, comme je comme confinement alcool, et ça me fait plaisir de le rester, de continuer à être là sous une autre, avec une autre fréquence et sous une autre forme. Pour plus d'enrichissement tout simplement. Il est quand j'ai le force un autre live sur une thématique, je le ferai avec plaisir. Alors, si on fixe un objectif à long terme et puis d'autres à court terme, comment tu peux savoir si tu es dans le bon chemin? Et est-ce qu'il y a d'autres manières plus efficaces de le faire? Alors, là en fait peut-être que tu parles de but et d'objectif. إلا كان نقول أنا مثلا نحب كي نكمل قرايتي نمشي نعمل 3e cycle لبرا. Ça c'est un but. Les objectifs نتاعي ça va être réussir mes examens. كيف c'est un but في وسط البوت على خاطر qu'est-ce que ça veut dire réussir mes examens. نجم نقول par exemple
réussir avec la mention bien avec une moyenne entre 14 et 15 par exemple. Ça c'est précis cette année. Et maintenant cet objectif là كيفاش je vais le traduire en sous-objectif. C'est par exemple قداش من ماتير كيفاش باش ننظم وقتي باش نقرا الماتير الفلانيه ندير قداش من ساعه في النهار بوندون ندير قداش من نهار. كيفاش تعرف اللي انت tu as atteint ton objectif مثلا ميتريزي لا ماتير هذيك تنجم تعمل دي كيو ولا تخدم دي زيكزامان دي سوجي ديكزامان تلقى روحك قاعد تخدم فيهم بالكدا. الا كان تلقى مثلا كي تقول انت ا لون تيرم هوني بيان سور ما نجمش نقول لك اعطيني حاجه بلو بريسيز peut-être que tu ne veux pas partager ça ici donc je vais être obligée de faire en général. Un objectif à long terme c'est un but, c'est un grand but. اللي نجم يكون فيه des buts اخرين ou des objectifs et des sous-objectifs. Comment on sait si on est sur le bon chemin؟ احنا نعملوا اللي علينا. عندنا les indicateurs de mesure ايه قلنا وقت اللي نحطوا des objectifs smart ديما عندنا ما هو mesurable نعرفوا بالضبط في الوقت الفلاني قداش وين نجم نكون وصلت. دونك نجم انا وقت اللي نحط des objectifs ou des indicateurs de mesure وقت اللي يجي الوقت نجم نقيم والا حتى في وسط الوقت نجم نشوف روحي انا où est-ce que je suis par rapport à cet objectif là pour تتذكر ما في القرايه ديما فما كالبوكل نتاع الفيدباك. علاش الفيدباك؟ pour apporter des actions correctives. إلا كان نحس روحي أنا قاعد نبعد على الأوبجيكتيف جو ريفيز ما مانيير دو فير اي بلوتو نفيقو بلوتو نبداو في البوكل نتاع الفيدباك بلوتو وحنا في الكونترول اسكو في الطريق مازلت ما خلطتش الأوبجيكتيف اسكو قاعد ماشي في الطريق صحيح اسكو قاعد نقرب للريزولتا اللي نحب عليه والا بالعكس قاعد نبعد والا جو سوي تري انا قريب نخلط لليشيونس وياسر بعيد. اش معناتها؟ ça veut dire que peut-être يا اما l'objectif اللي حطيته j'ai surestimé mes capacités, j'ai sous-estimé le temps d'exécution والا l'objectif ماهوش pertinent. donc هنا ديما نجمو نعاودو نرجعو باش نبدلو طريقة العمل ونعاودو نقعدو مع رواحنا باش نشوفو اسكو cet objectif باقي هو قائم الذات والا il y a la possibilité de le reformuler والا carrément de le changer. ان شاء الله نكون جاوبتك ايهاب. donc باهي تكلم بالعربي باش الناس الكل تتبعك. سامحني والله بديت ميرسي بور لا ريمارك خاطر ديما ننسى. شكرا للريمارك نتاعك. باهي دونك كيما قلت لكم اليوم يمكن اخر لايف صباح هكا معناتها في الكونتينيتي نتاع من 10 ل 11 كل يوم. اكيد نعاود ونتلاقاو معناتها à l'occasion دي لايف اخرين في الوقت هذايا افيك دي مواضيع اخرين. ونقترح عليكم دونك كيما تفهمنا انا نعملو دو لايف مثلا في الجمعه يا اما الصباح يا اما العشيه والا واحد الصباح وواحد العشيه باش نجمو نسمحوا لاكثر عباد يكونوا حاضرين معنا. كيستيون ريبونس اسئله واجوبه على مواضيع تخصكم تهمكم. نجمو معناتها تنجموا يا اما بار ميساج كنت نجموا تبعثوا لي كل واحد يقول شنو التيم اللي يحب نخدموا عليه وانا جو لي ريغروب نلمهم مع بعضهم ونعملوا دي سيونس على الموضوع هذا. نجم نعاود جو ريبرون خاطر لي لايف اللي عملناهم من الاول للتوا اكثر حديث على الحاجات باش نفهموهم. دونك يمكن لي لايف هذوما يكونوا لي ديريكت معناتها كيستيون ريبونس يكونوا اكثر موجهين للي بوزوان نتاعكم للسؤالات نتاعكم. دونك نجموا حتى كان مواضيع طرحناهم في لي ديريكت القدام نجموا نعاودوا نشوفوهم مع بعضنا. ونقول لكم ردوا بالكم على رواحكم نحبكم برشا برشا برشا. شجعوني en partageant les lives et en invitant vos amis à suivre la page. Vous pouvez aussi mettre un avis sur la page pour donner votre avis donc sur la qualité de la qualité du bon peut-être pas du service mais à l'aqal des lives هذوما bien sûr il est كان تحبوا. et je vous dis je vous retrouve très très bientôt. Suivez-moi sur la page باش تتبعوا abonnez-vous للي ديريكت باش نجموا تشوفوا معناتها تكونوا نوتيفيي وقت اللي يبدا فما ان ديريكت
et je vous dis à très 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 bientôt, promis, début de semaine prochaine بقدرة ربي نعاودو نتلاقاو pour un premier live question-réponse ان شاء الله. وما تنساوش تبعثوا لي شنو التيماتيك اللي تحبوا نتطرقوا لهم باش نجم باش لي تيماتيك اللي نطرحهم يكونوا utile بالنسبه لكم انتم. نحبكم برشا et à très bientôt. باي باي.